متمردة، غير حكيمة، أنانية، عنيدة، مخطئة، لو فيها خير ما رماها الطير. والكثير من الأحكام والعبارات المؤلمة والمهينة تطلق على المطلقة دون أن يستمعوا حتى لسبب طلاقها. وأقصى الأشخاص على المطلقة على الإطلاق المرأة نفسها بكل صدق، وهذا ما لاحظته وشاهدته ولمسته بسبب النظرة السلبية التي ينظر بها إلى المطلقة في مجتمعاتنا. الزواج مرحلة مهمة وأساسية في حياة كل شخص لما فيه من خير للرجل والمرأة على كل الأصعدة. فكما أن الزواج مهم بحياة كل إنسان بالغ عاقل، كذلك الطلاق مهم كأهمية الزواج في بعض المراحل، وفيه سلامة للطرفين وللأطفال أيضا، وخاصة بعد وصول الزوجين لطرق مسدودة بجوهر حياتهم، وهذا القرار يعود لهم، فهم وحدهم من يعاني ويتألم وينتظر الفرصة المناسبة لإنهاء هذه العلاقة بينهم. فقبل أن يقع الطلاق الرسمي قد يكون الزوجان مطلقان بشكل عملي منذ سنوات. إلى الآن معظمنا قد يتفق على ما ذكرت، لكن المشكلة ليست هنا. المشكلة الكبرى رفض المجتمعات العربية للمرأة المطلقة فقط لأنها لا تتفق مع تصوراتهم الخاصة عن العلاقة المثالية. طبعا موقف المطلقة دائما ضعيف، فإذا دافعت عن نفسها لاموها ونعتوها بالوقحة، وإذا اختارت الصمت فلن تسلم أيضا، فسينعتوها بأنها تعرف نفسها مذنبة ولهذا السبب لا تستطيع الدفاع عن نفسها. يعني على الحالتين لن تسلم من كلام من حولها. من المؤسف أنه في مجتمعاتنا يلقى كل عبء الطلاق على المطلقة وحدها، والزوج في الغالب معفي وبريء ومعصوم من أن يكون سبب في الطلاق. ففي نظر المجتمع أن المرأة كان عليها أن تصبر وتتحمل وتصمت حتى أكثر من طاقتها، كأن تصبر على عدم التزامه بصلاته أو صراخه أو سبابه أو شتائمه ليلا نهارا أو حتى مصاحبته لعشرات النساء وأمام عينها، وعليها بعرف المجتمع أن تصبر في حال ضربها أو تسبب لها بعاهة دائمة كي لا يقال عنها مطلقة، وكي لا ينظر لها المجتمع على أنها مذنبة، وهذا كله مرفوض شرعا وعقلا وقانونا. فلو نظرنا إلى ما شرع الله للطرفين في الطلاق وإلى ما ضمن لكل منهم حقه لما أطلقت الأحكام المسبقة على المطلقة بأن يكون لها حق الحياة في المجتمع كأي امرأة، وأن يتقدم لها زوج مناسب دون أن تسمع عبارات ستتزوج من مطلقة، مع آلاف إشارات التعجب والاستهجان والاشمئزاز وكذلك الغمز واللمز، وعلى قولة لا ما بتناسبنا مطلقة. الطلاق لم يكن في زمان نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم عذاب وعقوبة للمرأة، على العكس كانت المرأة عندما تنتهي عدتها تتم خطبتها فورا في أكثر الأحيان دون أن تعير أو تلام. لكن ما يستحق الاستهجان هو كيف وصلت بنا الأمور إلى هذا الحد فيكون الزوج والمجتمع على المطلقة. ليس بالضرورة دائما أن تكون المرأة هي السبب في الطلاق، قد يكون الطرفين هم السبب بذلك بغض النظر عن السبب الذي استدعى الطلاق. فالطلاق أحد الحلول التي سمح الله تعالى بها لعباده عندما تغلق جميع الأبواب بين الزوجين، فقال تعالى إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. فلماذا ينادون الأولاد بأولاد المطلقة؟ أو جاءت المطلقة، أو أنت مطلقة لا تستطيعين الخروج، أو لن تكملي دراستك فأنت مطلقة، فيتغير اسمه الذي كان بالأمس يناديها الجميع به إلى اسم اختاره المجتمع لها، ألا وهو المطلقة. هناك الكثير من النساء مظلومات، ومنهن من أخذوا قرار الصبر على حياة القهر مع أزواج فاسدين بكل معنى الكلمة، وبعد هذا الصبر ربما لأشهر أو لسنوات يقع الطلاق. هذه الحالات كثيرة، والمطلقة هنا ليست مجرمة، على العكس هي شجاعة وواضحة، وقررت أن تنهي علاقتها برجل لم يتعلم كيف تعامل الزوجة ولا استوصى بها خيرا، ولم يكن بها رفيقا ولا لينا ولا كريما، بل كان عكس كل ذلك. وفوق كل هذا يعاملها الناس بعد ذلك كامرأة من الدرجة الثانية أو الثالثة. وأتحدث هنا عن مشاهدات وقصص متنوعة أعرفها كامرأة في هذا المجتمع. المطلقة لها أحاسيس وحقوق ومتطلبات، وقد علمنا إياها ديننا، فلماذا نختلق قوانين لم يشرحها ديننا ولا يرضاها، ونضيق على أنفسنا وعلى من حولنا، ونخنق المطلقة بأحكامنا المسبقة؟ أكرر، الكثير من النساء يستمرون بالعيش مع أزواجهم الظالمين والقذرين أخلاقيا فقط من أجل كلام الناس، وبناء عليه تأتي القيم الأوروبية والدولية لتدعم المرأة المظلومة في مجتمعنا وغير مجتمعات، عيد المرأة وعيد الأم وقد كرم الله تعالى المرأة المسلمة قبل أن يكرمها من لا يعرف عنها إلا جسدها مثلا. هذه الكلمة أقولها لمجتمعنا المسلم، نحن أولى بقيم ديننا من الغرب، نحن أولى بنسائنا الصالحات المصلحات الحضاريات من أن تفتنهم القيم الأوروبية التي تحمل لواء حقوق المرأة وحريتها. طبعا هم في الحقيقة ينادون بحرية الوصول للمرأة، وأنت كامرأة
إذا ساقتك الأقدار للزواج من رجل لا يمكن أن تستمر بالحياة معه لسوء خلقه أو قلة دينه أو فساده، وعملت بكل الأسباب بالصبر عليه ونصحه ومحاولة الإصلاح، ثم وجدت أن استمرارك معه قد تترتب عليه مفسدة على دينك أو يترتب عليك منه أذى أو غير ذلك، وقررت الطلاق. فلا تجعلي من كلام الناس عائقا أمام حياتك وقرارك. قرري ما تجدينه مناسب وصواب بعد الاستشارة والاستخارة، ثم كوني شجاعة أمام مخاوفك من نظرة المجتمع، لأن كلامهم لا يقدم ولا يؤخر، والناس بصراحة لن يحموك إن بقيت في حياتك معه، ولن يستطيعوا أن يدفنوك إن تركتيه. فالله تعالى هو الموفق والميسر، ولا يملك الناس لبعضهم ضرا ولا نفعا. لا تسمحي لأحد بأن يختار مصيرك أو يقرر عنك أو يحكم عليك. استعيني بالله واستشيري دائما من حولك ممن يخاف الله ويملك العلم والحكمة، ولن تخيبي إن شاء الله. وبعدها ضعي نظرة المجتمع للمطلقة تحت قدميك، واستمري في حياتك كمؤمنة عفيفة تقية تخشى الله وتستعين به وحده على نوائب الدهر لتكملي مهمتك في إعمار الأرض وإصلاحها في نفسك وعائلتك ومجتمعك ضمن الصلاحيات والحقوق التي منحها الله لك. أخيرا، المطلقة ليست عارا ولا وباء ولا مجرمة. الله حلل لنا الزواج وكذلك الطلاق، فخيارها أو واقعها هو ليس فرصة لأن ننهش لحمها مهما كانت أسباب ذلك الطلاق. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.